شوية ملح، لا مو شوية، طن ملح، بلكي تغزر باهل الكون بيرد. كافي مشاكل وعرايك. يا ابو تيتا ما تقول لي كم مرة قايلكم لا تجيبون طاري الامهات. امك علوه وانت ابو 2.5 رحمه لامك، شنو حاطه لك كيمياوي؟ تعال بابا تعال تعال حط لي اياها. طلع لك هيك ابو تيتا، ولا تقول لي هيك وبثلاث. انا ابيع لك جوده وطعم ونكهه وكمية وب5000، لا تنافسني فدوه اروح لك. ما ابيع لك شيء واصور لك شيء ب5000، مو هيك ساده بس مقبلات فقريات. لا اخويا ويا القاف وكل وادعي لي. والكومبير هو يتقدم بقشره، انت بكيفك قمت تخترع تجعصها وتمردها وتطرقها رحمه لامك. قوم العلوشي باع باع، والله ما تنشال من الكثافة. لا تبدلي متر 10 امتار، اعطيني طعم فدوه اروح لك. هذا القص شلون قص ونفس الكمية، قلت لك اذا مو نفس الكمية حقك مرجوع. تعال اضيف لك مقبلات. بس كومبير راح ابيع لك الفلافل الايطالية بسعر 1500، وما حد بايع لك بس سعر بالاعظميه كلها، مو مكونات. هذا الصاج الايطالي سعره 1500 بس، والف عافية. اما بالنسبة لعرض رمضان، هاي الصينية حقدم لكم اياها بسعر 9000 دينار بس باعوا لي جمال، تاكل وتقرمش وتغمز بنفس الصينية. لازم تدور جوده مو سعر. بسم الله. فلامينجو فرع الاعظميه، شارع الضباط، مقابل جامع العساف بالضبط.